يعني او اكسرها بالوجبه الثانية، لان هي على مرحلتين تصير. باعوا يا بنات، هسه راح اجيب مي مغلي فاير واذب فوقاها تقريبا 6 ساعات ضبط. هسه احنا عندنا دنيا ليل، باكر ان شاء الله اكمل الخطوات الباقيه، بس ابقوا وياي للاخير. محمد، ديروا بالكم يا بنات لا تنشون. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا ابا عبد الله. هاي الجدريه الثانية يا بنات، يعني ثمان صراحيات او دولكات ضبط مليانه. انا درت مي، شوفوا، ثمان دولكات مثل هاي غليت يعني بجدريتين. وهسه هاي ليش شوفوها ترى طافت يعني على الوجه. هسه راح اغطيها على البخار مالها، وبعدين باكر ان شاء الله بعد 6 ساعات اسوي مرحلة لخ، يعني هم افور مي وهم ادير.